السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. حبايبي يا رب تكونوا بخير وسعادة، كل سنة وانتم طيبين. هكلمكم عن حاجة مهمة جدا جدا بالنسبة للعصافير. ممكن يكونوا في ناس عارفينها وبيستعملوها، وممكن يكونوا في ناس مش عارفينها خالص. فانا هكلمكم عنها، هقولها لكم بتتقدم ازاي وفوائدها ايه بالنسبة للعصافير. الحاجة دي يا حبايبي اللي انا بقول لكم عليها اللي هي اسمها حب الرشاد. زي ما انتم شايفينه كده اهو، ادي كيس في ايدي اهو. ادي الكيس ده رخيص ومش غالي خالص، وبيقضي وقت طويل بالنسبة للعصافير. الكيس ده عبارة يعني ب5 جنيه بس، وبجيبه انا من عند العطار او بيتباع عند الحاجات اللي يعني عند محل العصافير اللي بيبيع الحبوب بتاعت العصافير، او ممكن الناس اللي بتروح سوق العصافير تشتري العصافير ممكن تجيب حب الرشاد ده برضو من سوق العصافير. حب الرشاد ده فايدته فيه فيتامينات لازمه لجسم العصافير، زي فيتامين أ وب وج، وفي كمان املاح زي املاح الصوديوم والبوتاسيوم والمغنيسيوم والكالسيوم. الاملاح دي برضو مهمه للعصافير. كمان حب الرشاد يا حبايبي بيعالج الجهاز التنفسي عند العصافير، وبيحميهم من السعال في فصل الشتاء. كمان ان هو محفز جنسي بالنسبة للعصافير، بيقوي نسبة الخصوبة عند الذكور، وبيعمل على تنشيط المبايض عند الإناث. وطبعا في الحالة ديت الإناث بتبقى بتوضع كمية كبيرة جدا من البيض. كمان بيخليهم دايما في حركة ونشاط. حب الرشاد ده طب احنا بنقدمه ازاي؟ هقول لكم دلوقتي بنقدمه ازاي. بنقدمه بكذا طريقة، بطرق كتير. ممكن زي ما انتم شايفينه كده مع الوجبة الأساسية بتاعت الحبوب اللي كل يوم الصبح بنقدمها للعصافير، اللي هي وجبة الحبوب اللي هي البلكم مع الجنيبة مع الفلارس. بقوم انا ضايفة معلقتين 3 منها كده، وهي زي ما هي كده، هي عبارة عن حب صغير كده قص احمر، بضيف منه معلقتين 3 كده للكميه للوجبه الاساسيه بتاعه الحبوب اللي انا قلت عليها دلوقتي، وبوزعها في العلب بتاعه العصافير. لو العصافير كلتها مع الحبوب ماشي، قدموها لها كده. لو العصافير نفرت منها وما كلتهاش وحست انها حاجه غريبه بالنسبه للحبوب، ورفضت ان هي تاكل الحبوب بسبب حب الرشاد ده، ممكن انتوا بقى تطحنوه في الكبه وتخلوه زي البودره، ينطحن كده زي البودره، ويتقلب برضو على وجبه الحبوب. وبالتالي هتضمنوا ان العصافير هتاكل منها بكميات كبيره، وجسمها يستفيد من كل الفوائد بتاعتها اللي انا قلت عليها من شويه. طيب ممكن كمان اقدمها مع وجبه البيض والبقسماط، اقدمها مطحونه مع وجبه البيض والبقسماط. ممكن كمان برضو اقدمها مطحونه مع وجبه البيض لوحدها. ازاي؟ طيب الوجبه هقول الوجبه دي انا بعمل بسلق بيضتين. قبل ما بسلق البيضتين يا حبايبي بغسلهم كويس قوي، عشان انا بستخدم لهم القشر. بروح مقشراهم وهرساهم كويس البيضتين، واروح واخده القشر بتاع البيضتين دول انا طحناه في الكبه برضو واخليه بودره، واروح واخده حب الرشاد اللي انا وريته لكم دهوت، واروح برضو طحناه في الكبه كويس واخليه بودره، واروح مقلبه حب الرشاد البودره ده على البيض اللي انا عاملاه اللي هو البيضتين المهروسين، على كمان القشر اللي انا عاملاه بودره، واقدمه واقلبه كويس قوي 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 مع بعضه، واروح حطاه في العلب قدام العصافير. اقول لكم حاجه كمان مفيده. ليه انا طحنت قشر البيض؟ طحنت قشر البيض وخليته مطحون، ما هرستوش، لا حطيته مطحون زي البودره علشان العصافير ما تعرفوش ان ده قشر البيض. لان لو عرفت ان هي استطعمت الوجبه دي وعرفت ان ده قشر البيض، هتستسهل ان ممكن اي عصافير تبيض تروح واكله القشر بتاعها. عشان كده انا باخد قشر البيض اطحنه واحطه مع حب الرشاد المطحون مع البيضتين المهروسين كويس قوي، واحطهم في العلب قدام العصافير،
ودي وجبه مهمه جدا جدا لانها فيها طبعا قشر البيض ده فيه عنصر الكالسيوم في نسبه كبيره عاليه من الكالسيوم. كمان البيض الصفار بيبقى فيه بروتين، والبياض بيبقى فيه كالسيوم، كل ده مفيد للعصافير. كمان حب الرشاد العصافير هتستمد منه الفوائد اللي انا قلت عليها دي كلها. ودي كانت وجبه طبعا مفيده جدا، وممكن تعملوها لعصافيركم وتهتموا بيهم. والناس اللي مش عارفه حب الرشاد ده تجيبه وتجربه، هتلاقي عصافيرها جميله جدا. الناس اللي بتعمله وجربته بتهيألي ان هي طبعا عجبها ومش هتستغنى عنه. وفي نفس الوقت كمان ان انت هتاخد عصافير، يعني عصافيرك هتنتج كميات هائله من الزغاليل. وقلت لكم نقدموه بكذا طريقه، والطريقه اللي تعجبكم والطريقه اللي تلاحظوا فيها ان العصافير بتتقبلوا اعملوها بيها. ويا رب يكون الفيديو ده عجبكم، ويا رب ان شاء الله باذن الله تدعموني في القناه، تفعلوا لي زر الجرس عشان يوصلكم اشعارات بكل جديد انا بعمله. وان شاء الله يا رب تشتركوا معايا في القناه. وكل عام وانتم بخير، والى اللقاء يا حبايبي في الفيديو القادم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.